بات ضوجة أين يروح الواحد؟ أحسن شي أروح لأمي وأحاكيها بلكي تقبل نطلع، راح تخلص العطلة وما طلعنا. كنت قاعدة على التليفون وشفت إعلان فاتحين مول قريب علينا بالكوت والدخولية مجاني، اسمه فايبر مدري هايبر نسيته. خلينا نروح لحبابة والله ضايجين وراح تخلص العطلة ويبدي الدوام. ها شو تقول؟ خل اشرب شاي وانام الظهر، من اقعد واقرر لو نروح لو ما نروح. انتو جهزوا نفسكم خاف نروح. يوه وين راح حجاب الأسود؟ الو، ها فنجس شلونك؟ شو اخبارك؟ هلا زنوبة، انت شلونك؟ الحمد لله. شكو ماكو عندكم؟ صافية وحارة. شو تغديتوا؟ شو تريقتوا؟ منو اجاكم؟ ما حد اجانا، عوفينا من هذا الحكي. تعالي اقلك، فتح مول قريب علينا نسيت اسمه هايبر اعتقد، والدخولية مجانية. حكيت ويا ابويا حتى نروح لنتونس، حسيته وافق. تروحين ويانا انت وابنك مؤمل على الواهس؟ اجت بوقتها، كلش ضاجة. اقول لزوجي اذا قبل نجيكم العصر. يلا مع السلامة. الله وياك. شلون حلم صعب حلميت، انا بفندق ما اعرف شنو واحترقت وانا فوق انحصرت والناس كلها خايفة. يلا ان شاء الله ماكو شي، مو كل حلم يتحقق. وين هن البنات؟ تأخرن، بعد شو وقت نروح؟ مو راح يصير المغرب. تعرف البنات دائما يتأخرون. روح انت وسجاد واخذ امولي وياكم، انتظرونا بالسيارة وهسه نجي وراكم انا وفنجس وزينب. وين نروح؟ للمطعم لو نفتر بالمول؟ نروح للمطعم نتعشى، جوعانة ما أكلت زين بالغداء. بابا أنا وزينب نروح نشتري ملابس، محتاجين كم قطعة. تمام، نروح للمطعم نتعشى ومن نكمل روحنا واشترينا تردنا. احنا راح نروح نشتري ملابس هسه شوية ونجي. تمام، مو تتأخرون، وديري بالك على ابنك أمولي لا يضيع لأن ازدحام بالمول. إن شاء الله. يابا لا تتأخرن، اشترن تردنا ورجعن لهذا المكان، راح ننتظركم هنا. صار بابا. اليوم الظهر حلمت حلم غريب حتى خفت من عنده. شنو حلمك؟ خير إن شاء الله. هذا مبين عليه خوش محل، تعال ندخله ونشوف الملابس اللي عنده. يلا فنجس، شنو السالفة؟ فريت المحلات كلها ما عجبني شي، تأخرنا. تعالي نصعد للطابق الثاني، ما شفنا ايش بيه آخر مرة ونرجع. والله لا عاد شو اسوي، ما لقيت حجاب مثل لون قميصي. حجية النار قوية جوا ودخان قوي، ممنوع احد ينزل، ابقوا هنا حتى تجي سيارة الاطفاء يطفون الحريق. قوي قلبك ان شاء الله ما بي شي. يا ربي ابني راح يموت، راح يحترق، راح يضيع من عندي. قومي حجية لا تخافين، ان شاء الله ما بي شي، ما يتأذى. هسه شوية وتجي سيارة الاطفاء وتطفي الحريق، صيري قوية. شنو؟ صدق صاير حريق؟ وين؟ اي نعم، حريق بالطابق الارضي، لا تخافون، بالطريق سيارة الاطفاء. يا ربي انا بقوا جوا، امي وابويا اخويا راح يحترقون. وصلت سيارة الأطفاء، بس النار كلش سريعة وبدت تصير قريبة علينا، خلنا نغير مكاننا. الو، ها محمد شلونك؟ تعرف انا بالمول صار حادث واحترق المول كله، واحنا بالطابق الثاني والنار صارت كلش قريبة علينا، احتمال ما نطلع سالمين. ابريل الذمة ما قدرت احافظ على ابنك مؤمن. صدق هذا الحكي؟ ابقوا وياي على الخط.